حنا صارت النهار هذا العام عاوتاني صارت النهار كيف الاعوام اللي فاتوا. كل سنة كتخرج واحد المجموعة ديال المغفلين بحال هاد خينا، هادو المكلخين، تيروجوا لهذا الكلام على ان المغاربة كيفطروا نهار من رمضان عمدا، وان المسؤولين والنظام المغربي كيفطر الشعب ديالو. لهادو بغيت نقول لهم: واش في خبرك بان المملكة المغربية فيها 270 مرصد لمراقبه الهلال كيتوزع من طنجه للقويره في مختلف التراب ديال المملكة المغربيه؟ واللي كيراقب الهلال في المغرب المختصين ثلاثة ديال العناصر: عندنا النظار ديال وزارة الاوقاف، وعندنا القضاة الشرعيين ديال المملكة المغربيه، وعندنا اعضاء من القوات المسلحة الملكية ومعاهم الفلكيين. هادو كلهم كيتجمعوا كيحددوا في 270 نقطة واش الهلال بان ولا ما بانش. خصك تعرف بانه جوج ديال الدول، سلطنة عمان والمملكة المغربيه، اكثر دولتان مصنفتان في الدقة في رؤية ومشاهدة الهلال. واللي كيأكد هذه القضية هذه، المملكة العربية السعودية على مدى 60 سنة خطأت 32 مره، 32 سنة وهي اخطات في رؤية الهلال. واحدى هذه المرات هذه خرج الملك ديال المملكة العربية السعودية اللي هو الملك فهد او الملك عبد الله، وخرج فدية على الشعب ديالو لانهم افطروا يوما خطا. تعرف شكون هي الدول اللي صمت معنا نهار الحد؟ باكستان، بروناي، سنغافوره، اندونيسيا، ايران والهند، اليابان. كل هاد الدول حتى هي تتامر على الشعوب ديالها وباغا تفطرها نهار في رمضان.